حطيها حطيها حطيها. Happy birthday to Gemini. Happy birthday to you. سنة حلوة يا جميل. سنة حلوة يا جميل. سنة حلوة يا جميل. سنة حلوة يا جميل. وقت بقى وقت شوية. طب قول يا ابني. حاسه احساس الرقم ده هي اللي هتطلع يا احمد. ليه ما اعرفش ادي ايه؟ بس صورت صوره مع الجيميناي. اه والله انا بتاع الرقم ده يا ابني. معاك اربع ستات كده هنا دلوقتي، كل واحده باثنين. واحد سته ثلاثه كمان واحده كمان واحده عشان بس اعرف عشان الاوروبا عشان يظبطوا الاوروبا. انا بحب اثنين اهو اهو يا بلاش. انت اللي انت اللي وقعت فينا. عامل لك ايه؟ ليك كده؟ قطعي يا سيد يا ام. ماشي ماشي. طب دي شيله سليمه حرام عيب ضايع. فين حاجة؟ داخلة زوم انت بتصوري الكرتونة. صوري صوري البنات. عيد ميلاد سعيد.